السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم بخير؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. دابا اليوم بغيت نمشي للسوق، بغيت نديكم معايا تشوفوا السوق. اليوم عندهم السوق، بغيت نديكم معايا تشوفوا السوق وتشوفوا الاجواء ديال العروبيه والسوق ديال العروبيه، وانتم معايا ان شاء الله. غنوريكم. هذه هي الطريق ديالها، هي هذه الناس غاديين جايين، ونخليكم معانا تنوريكم. ها هي الدخله ديال السوق البنات، انتم غتسمعوا. وهذه حبوها تعال بركم هكذا. تبارك الله قداش. ديال هاد غليمه الدجاج. فين هما هادو؟ ايه تبارك الله حزين. جديد صراحه ماشي على الصوفه. هذه راه الحسنيه، هذه راه الحسنيه اللي كاينه كتعاودها ليك، واللي كاينه كتقولها ليك، واللي كاينه كتباشرك بها، كتفرق الادريسه ديالها، كتفرق العنوان. الحسنيه الحسنيه، ولكن راه كاين اللي كيعرف الحسنيه. ريح الماء تخدر الخضره واش الدويره واش الحسنيه اللي كتعبر سبيل الله، وكتباشر مع موالين البواسر والدقيقه والخميسيه والمعريه، واللي عاقر على الاولاد ما جابش الباص مايا والدقيقه الدقيقه الدقيقه. الله ينجينا ونجيكم. بسم الله. اللي عنده شي ركبه مريضه فرج عليه سيدي ربي. الله ينجينا ونجيكم. اللي عنده الرجال اللي عنده الباس المرض عيال على الحساب. متحيد ديرها بعيده صافي. اللي عنده الدبان وادي الجيران ولا مدرب اللي هي بعض هذا الشخص ما يدير لك على الطقم وادي الزرع وادي البحر 640 600 بزاف والله زريعة ديال المعدنوس، زريعة ديال القنفور، هذا فين شحال وادي الفلاحة.
سولوا بعدا شحال هذا شحال هذه ارى لي هذه شحال البنات راه حنا خارجين من السوق. هذه هي الخرجه ديالو، هذه هي الباب ملي كيدخلوا ملي كيخرجوا نيت صافي. كاين بزاف ولكن حنا دخلنا من هذه وخرجنا من هذه صافي. تسالينا شويه فيه وصافي. حاشره الحراره الصيد بزاف وما كنقدروش نصوروا وصافي. هاكي داير. نتمنى يعجبكم الفيديو بزاف. هيا ماما. يلا اخوتي دابا نتوما كتشوفونا في السوق وكاينه الحراره وبغيت غير نوريكم شي حويجات هكا ونعرفكم على بزاف ديال الحوايج. هادشي ما كاين. يلا فيديو السلام جديد ان شاء عليكم. الله. سلام.